عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بألف خير ونتمنى تكونوا بصحة جيدة. حنا نقولوا بالدارجة تاعنا حصل بها ولا دي حكيتك وروح. المغرب هذه المرة دي حط لي بوان سيغ ليزيل، حط نقاط على الحروف وقال إفريقيا سي بون. نظمنا لكم أحد من أجمل الكؤوس الإفريقية اللي تم تنظيمها في المملكة المغربية، ملاعب عالمية، أرضية ميدان من أروع ما يكون، بنية تحتية ما شاء الله الله يبارك، وسائل النقل، التنظيم اللي كان جيد، لو كليما تاع ربي سبحانه كان ما شاء الله. شوية يامات اللي كان البرد والشتاء، الأفارقة ما فهم والو فداك البرد والريح ومنا، ومن بعد خرجت الشمس والله يبارك ما شاء الله. هذا هو الحال تاع شمال إفريقيا سواء في المغرب ولا الجزائر ولا تونس، لو كليما كيما نقولوا راهو كيف كيف. الوغ أحد من أجمل المناخات اللي نشوفوهم ربي يبارك. عندك 4 سيزون في نهار واحد، 4 فصول في نهار واحد. هذه المرة المغرب ماش راح يلقن دروس، لأنه دروس لقاهم القارة الإفريقية بالتنظيم الجيد، وأحد من أروع الكؤوس الإفريقية اللي نقولها ميني كوب دي موند. ميني كوب دي موند يعني في التنظيم، في البنية التحتية، في لي زوتيل، في لي زانفراستركتور، في الملاعب الجيدة اللي معمرة بالتكنولوجيا والراحة المشجع كي يدخلها، والفانايدي ولا لابليكاسيون يلا وغير تشيكي وادخلوا منا. صح كان شوية موفمون سي نورمال، ولكن الحمد لله القوات كانت واقفة والمنظمين كانوا واقفين لتسهيل دخول المناصرين. جالسين كوب دافريك ربي يبارك سي فري، يكونوا امورات ناقصين ولا هكذا عفايس سي نورمال. المغرب راه يوجد روحه بهاد لا كوب دافريك، الله كوب دي موند، باسكو هو راح ينظمها مع اسبانيا والبرتغال في 2030. هاد المره المغرب ما يمدش دروس مدهم، راهو بدا يحط لي بوين سيغ ليزي النقاط الى الاحرف، ويحط افريقيا في مكانها. ارفض ان نورمالمون ومازال يامات ونزيدو نشوفوا بلا كاين حاجه اللي تتغير. حتى الان المغرب راه رافض انه ينظم كاس افريقيا للسيدات، حبوا يجيبوا ثاني السيدات الافريقيات لهنا. المغرب قالوا ما حصلوا بها ودو حكيتكم وروحوا. ابارامون جنوب افريقيا هي اللي حتنظم، باسكو ديجا قالت لك راني واجده وعندي ومنا ومن هيك. المهم الله يقدرهم ويعاونهم، ولكن المغرب الان صفع القاره الافريقيه، صفع مصيبي هذاك. ما ننساوش بلي بالتنظيم الجيد وبالملاعب الجيده وبالبنيه التحتيه اللي كسبتها المملكه المغربيه، وكما نقولوا كاس افريقيا دي هي ما شاء الله من اروع ما يكون. من نهار بدات لا كوب دافريك وقت نواغي بلون الابيض والاسود، نسبه المشاهده كانت كبيره. يفو با اوبليي راني حطيت لكم شحال كانت نسبه المشاهده هذه المره في كاس افريقيا. هذه شافوها في كل قارات العالم، في 5 قارات شافوا الكاس افريقيا. يعني نسبه المشاهده في لي شان سبورتيف سوا لي بين سبور لي ار ام سي من لي كانال بلوس، المهم شافوها في امريكا اللاتينيه ولاو يتبعوا كاس افريقيا بسبب المغرب. نحبوا ولا نكرهوا الله غالب. المغرب روجت لكاس افريقيا هذه الخطره ودارت لها النشر والاشهار، ولكن الله غالب. افريقيا ما نقولوش لاعينه ولا كذا ولا من هيك، افريقيا دي فوا يجي منها غير الهم. المغرب قال لهم ادوا حكايتكم وروحوا، انا ما نظماش هذه الخطره نورمالمون وما لا بالناش. على كل حال هكذا راهو يدور شي في لي ريزو سوسيو واش راهم يهضروا الناس انه المغرب ماشي راح ينظم كاس افريقيا 2027. سي نورمال بسبته هو الكاف دخلت مبالغ خياليه من الارباح بسبب التنظيم الجيد، بسبب الاشهار اللي داروا المغرب الكاس افريقيا. ومن بعد شغل الحكايه كيفاه من لحيته بخر له تروح تحط المغرب واحد العقوبات بغرامه ماليه كما نقولوا كبيره، تعاقب لاعبين، تعاقب المنتخب المغربي، تعاقب كذا كما تعاقب ثاني المنتخب الجزائري. ونشوفوا انه المنتخب السنغالي اللي كان قايم بمهزله من اروع ما يكون في نهائي كاس افريقيا هذه، وفاز بالبكائيات ودا البالون ودخلوه خرجوا دخلوا لي فيسيار وما حبوش يولوا، من بعد يحللوهم دخلوا لعبوا ولا يعطيكم الخير ومنا، وداو بواحد الطريقه تاع البكائيات. والمغرب قالوا مدوها ما عندنا ما نديروا بها. ولكن على بالي بلي ان واحد صرا واحد الطرطيقه كبيره. فوزي القجع انسان ماشي ساهل ديجا كي برونونسي اسمه يجي واعر. فوزي القجع هو بروحه واعر، راح يفجر امورات بزاف هذه القاره الافريقيه. موتسيبي هذا كان نشوف راح تطيح لي واحد الطرطيقه في الواعر، انك انت بسبب المغرب تدخل الدولار ومن بعد تعاقب المغرب شغل من لحيته بخر له. هذه ما تمشي لكش مع فوزي القجع. انسان محنك، انسان يعرف الكواليس القاره الافريقيه، انسان اللي راه بعيد في القاره الافريقيه. الوغ راني شايمها. ودوك كنت نحكي مع واحد صديقي اللي كيما نقولوا ما يهضرش باش يهضر، ما يهضرش بوغ بارلي، ما نحكوش كيما نقولوا على وين راهو خدام اكزاكتومون هو وين راهو بلاصيو منا، ولكن
ما يقول لي بزاف عفايس يعرف مليح المغرب ويعرف مليح بلادو وجميع امورات اللي قالهم لي نزيد يامات ولا شهور ويصرا ونشوف خرجت الحكايه ديك اللي كان يقولها لي. ما عرفش كيما نقولوا الفوق ولا بصح دي فوا كاين ناس اللي تعرف بلادها وتعرف رجال بلادها وعندها لا فيزيون البعيد واش راح يصرى اكزاكتومون. كان يقول لي بزاف امور اللي من بعد يقول لي المغاربه واش راح يديروا واش راح يديرهم كيفاش فكروا كيفاش الدبلوماسيه المغربيه واش فكرت. نلقى شهور من بعد هذاك الشيء اللي قال لي صرات. انسان ما شاء الله يخمم ويشوف البعيد ويعرف بلاده صافي بليزير. كل انسان لازم يعرف بلاده مليح يعرف بلاده كيفاش تفكر. الوغ راني نشوف واحد صرا واحد ليكلاطمون في الواعر لاكاف راح يروبلها فوزي القجع يخلطها لهم يجوزها لهم مش هكذاك. راح نشوفوا بزاف امورات واسامي اللي حين يسقطوا وفضائح اللي حين يخرجوا واحد تخلط منا ومن هيك ماش راح يطلقهم فوزي القجع هذه باينه. الوغ المغرب دركا قال لهم شوفوا كيفاش تنظموا دي كاس افريقيا. جنوب افريقيا قالت لهم وقيلا انني واجده للسيدات. زدنا سمعنا بلي وقيلا كوب دافريك 2028 ان شاء الله يا ربي نبشونا حتى اني نهضروا ميم طون لي فوطوك وتشوفوهم خوتي العزاز. يعني وقيلا في الاثيوبيا انا سمعت في اثيوبيا حتنظم كاس افريقيا. ربي يستر السخانه والميديتي والملاعب الكارثيه والبنيه التحتيه يجيب ربي ومنا. ها لعبوا في المغرب لي ستاد شابين لي زانفراسكتور ملاح ما شاء الله. الامن والامان والاطمئنان وربي يبارك. الو خوتي العزاز نشوفوا واش راح يصرى في اليامات هادو. اسكو المغرب هو راح ينظم؟ انا مش كي راح ينظم. بدا المغرب يحط افريقيا في مكانها المناسب باسكو من حقه انه يفرض نفسه. الحق وين طلع القاره الافريقيه للعالميه بات التنظيم هذا. ما نقولوش كما نقولوا يفو انسان يكون صريح. انا دخلت الملاعب وشفت مباريات المنتخب الجزائري وكنت نشوف التنظيم وكنت نشوف اون ديغي انا نلعبوا في اوروبا ماناش نلعبوا في كاس افريقيا. انا ديف حتى كي نبدا نشوف التيران ولا بولوز وسطات شباب ومنا وكذا نبدا نقول وقيلا اني نشوف في كوب دي موند مانيش نشوف في كوب دافريك. وبعد نتفكر خاوتنا واصدقائنا وحبابنا من الدول الافريقيه باش نفكر كي نشوف لي جوان تفكر بلاني في افريقيا. ما شاء الله والله يبارك من اروع ما يكون صراحه. يكونوا شويه امورات عادي نورمال المغرب يوجد روحه. سيتي ان ستاج بهذا لا كوب دافريك الى كما نقولوا العرس الكروي الكبير. لاح المغرب عنده نصيب تاعو ما شاء الله امام اسبانيا مع اسبانيا والبرتغال في كاس العالم 2030. نقول لكم خوتي العزاز كانت رياكسيون خفيفه ظريفه نشوفوا واش كاين مستجدات واش راح يصرى مع الوقت ونزيدوا نديروا عليهم دي رياكسيون دي فيديو. نقول لكم الله يفارقنا بلادنا. نشكروكم على لي زابوني اللي زادوا في القناه واللي كما نقولوا طابونا وبارك الله فيكم. مرحبا بكم في هذه القناه البسيطه واللي بها ان شاء الله كما نقولوا نديروا حاجه اللي تعجب الناس ونكملوا هكذا وربي يوفقنا ان شاء الله. خاطرني شويه تعبان خوتي العزاز فاني ندير لا رياكسيون هذه. تعبنا اليوم نهار كامل ربي يقدرنا. نقول لكم الله يفارقنا بلادنا بروشينمون في دي زوت رياكسيون وتتنحى هاد لا بيريود تاع الشتاء وهاد الامورات ان شاء الله ما تكونش. ان شاء الله خوتنا في الشمال شي فشاون وطنجه ومنا ان شاء الله الشتاء ابارامون سمعنا كي حطيح بزاف ومنا ان شاء الله يا ربي ما تكونش واحد الامورات وما نسمعوش خبارات عيانين. ان شاء الله تصب وما ديرش مشاكل ومنا وتنفع المملكه المغربيه واذا طاحت في الجيري تنفع الجزائر وفي تونس وفي كاع البلدان المسلمه. ربي يرزقهم بالامطار اللي ما تخسرش واللي تكون نافعه على هذه البلدان العربيه. الله يفارقنا بلاد ذنوب والسلام والرحمه والبركه.